داكشي. واحد النهار دخلت في الليل وانا نقول له حبيبه ديالي اجي نهضر معاك. قال لي اه ماما اجي. قلت له عقلتي حبيبه ملي مشينا لتركيا؟ قال لي اييه. قلت له عقلتي واحد الليلة بقيتي كتعوم في البحر جاك غزال وخرجتي من الماء حتى 8 ونص الليل؟ قال لي اييه. قلت له عقلتي داك الليلة قلتي لا ماما شوف انا ما فيا اللي دوش اليوم وزيدون c'est les vacances، انا كتقول les vacances ندير اللي بغيت. وقلت لك ايه حبيبه ديالي ما تدوش بلاش عليك. قال لي ايه عقلت. قلت له حبيبه كي دوزتي داك الليلة؟ ماما ما تفكرينيش بداك الليلة، كلاتني الملحة ماما، كلاتني الملحة، بقيت كنحك ليلة كاملة والرمله في الفراش كيدير غز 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 غز. افلس ليلة دوزت في حياتي. من داك العاد ما عمرني غادي نعاود نبات بلا ما ندوش. جيت انا وانا نقول له اش حبيبه، عرفتي ملي كدير les devoirs في الطبلة وكتخطط ليا بداك الستيلويات والفوترات و la gomme وكتربج ليا داك الصالون هكاك ماما كتبات. قال لي.